مساء الفل يا حبايبي. هقدم لكم النهارده نعمل مع بعض مربى بلح حلوه جدا وصحيه طبعا، هتعجبكم وطريقه سهله جدا مش صعبه. يلا بينا نشوف مربى البلح بتتعمل ازاي. هجيب البلح اللي هو النوع دوت، اسمه بلح سماني، وهقشره بالشكل دوت اهوت. اوكي، والقشر بتاعه انا مش هرميه، هقول لكم هعمل بيه ايه. طبعا قبل ما بقشره بغسله حلو قوي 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 عشان ما يبقاش فيه اي حاجه، وبشيل البذره دي اللي هو الطربوش البلحه. اوكي، بشيله الاول بالشكل دوت قبل ما اقشر كده، عشان لما اقشر القشر الطربوش بتاع البلحه ما يبقاش هنا. اوكي، عشان دوت انا مش هرميه، برضو هعمله مربى. يلا بينا نشوف الخطوه اللي بعدها. بص حبايبي، البلح بعد ما قشرته قطعته قطع بالشكل دوت اهوت. قطعت البلحايه قطع كده وهي نيه الاول. اوكي، وبعد كده سلقته، حطيته في ميه، الميه بتغطي الحافه كده لحد، يعني بتغطي وش البلح لحد هنا كده. وبعد كده بعلق عليه وكل شويه ايه ببص عليه. بعد ما يتسلق وتبص تلاقي القطعه استوت كده وتغزي الشوكه فيها او تدوقيها، المهم هتلاقيها استوت كده وبقت حلوه قوي. بصوا بالشكل دوت اهوت. انا حابه بصوا كده اهو، بصوا اتقطعت معايا ازاي، تتقطع معايا. اوكي، اقوم عامله ايه بقى وهو سخن كده وانا معلقه عليه. انا عامله 2 كيلو بلح، بجيب نص كيلو سكر، واقوم حطاه على البلح، واقوم عصره ليمونه كبيره واسيبه كده بالشكل دوت ايه يتسبك. اسيب المربى تتسبك وبعد كده اطفي عليها. هعمل الخطوه دي اهو كده حبايبي. بصوا المربى اتسبكت ازاي، بقت حلوه. معلش عشان البخار مش عارفه اصور. ايوه كده اهو. بصوا بطفي بقى عليها لما كده اهو. بصوا بس، بصوا تلاقوا الفقافيق دي بقت كده، والتسبيكه بتاعتها تخينه، الدمعه بتاعتها تخينه. ماشي كده، يبقى اطفي عليها واقوم استنى تبرد واعبيها في البرطمان او في برطمانات عندي يعني، واعقمها لو انا عامله كميه كبيره، واقوم ايه شايلاها في التلاجة تقعد معايا. لو عقمتيها تقعد معاكي مثلا شهرين، اي حاجه براحتك، مش هيجرى لها اي حاجه لو قعدت شهرين او اكتر في التلاجة. كده يبقى انا عملت لكم مربى البلح، طعمها حلو جدا جدا جدا، هتعجبكم وبالهنا والشفا. ويا ريت كده تعملوا لايك وشير وتفعلوا الجرس عشان توصل لكم كل الفيديوهات اللي انا بعملها. والى اللقاء في فيديو اخر. في شويه تعليمات كده في الوصف جوه، عشان المربى عايزه شرح كتير، فانا هشرحها لكم في الوصف جوه. لو حابين تخشوا على الوصف وتقروها يا حبذا يعني، عشان فيها ايه تعليمات حلوه. سلام.